السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح ندير معكم بوسولات مسوم تاع ال flan، بزاف بنين ويجي يذوب ذوبان. عندي 250 غرام مارغرين، 2 ملاعق سكر glacé، 2 ملاعق زيت، مبشور الليمون، عطر الليمون وعطر الفانيليا، ورشة ملح ما نسوهاش، كيسين flan ذوق فانيليا. نخلط كلش حتى تولي لي كريمه، ونزيد عليها زوج صفار بيض وزوج بيضات كاملين. نخلط جيدا. هنا نزيد 2 ملاعق noix de coco، هذا اللي كان متوفر، اللي عندها دير نص كاس، وملعقة مايزينا او نشا، وزوج كيسان فرينة، وهنا ملعقة تاع خميرة كيميائية. نخلط هكذا مع الاول، ونزيد هنا 2 كيسان واحد اخرين تنتحصل على عجينه طريه. معناتها تدي لي كلش 4 كيسان فرينه حتى ل5. هنا نقطع مقروطات، نشكلهم، نحطهم يطيبوا على 180 درجه من تحت، نزيد نشعلهم من الفوق شويه ماشي بزاف. نحيهم نبيتهم حتى الغدوه من داك، ونجي نسكرهم. هنا نغطسهم في مزهر ونحط في السكر glacé، نغطيهم كامل ونحطهم من 10 دقائق حتى ربع ساعه في السكر. هنا نجي نقسم معاكم حبة تشوفوها من داخل، يجي طري ورائع. جربوه. الى اللقاء في وصفة جديدة بحول الله.